اللهم يا مالك الملك، يا من في ملكه مقيم وفي جلاله عظيم وعلى عباده رحيم وبكل شيء عليم. اللهم إنا نسألك الأمن والأمان والعافية في الأبدان. اللهم فرج همنا ويسر أمرنا واقضي حوائجنا واغفر لنا وارحمنا برحمتك يا رب العالمين. اللهم آمين، اللهم آمين. السلام عليكم خواتاتي خوتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اموركم على خير؟ نتمنى ربي يلقاكم فيديو ديال في اتم الصحة والعافية ان شاء الله. فيديو جديد وروتين جديد مع اختكم زهور. ونبداو كلامنا بالصلاة على نبينا، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. المهم الغزالات ديالي، كما قلت لكم فيديو جديد ان شاء الله وبداية اسبوع موفقة للجميع. كي دايرين الكبيدات؟ لاباس عليكم؟ كي دايرين مع الصحيحه؟ كي دايرين مع شي برد؟ كي دايرين مع الفياقه بكري البنات؟ ايوا ضروري الحباب ديالي، اش غنديروا؟ اللي عنده الوليدات الصغار ضروري من الفياق بكري هكا للمدرسه. هذا ما كان الحباب ديالي. المهم بديت معكم فيديو ديالي من الصباح البنات كيف دائما. غادي نشارك معكم هكا النهير ديالي البسيط وداك الشيء اللي درتوه البنات غادي نشاركو معكم. هذا ما كان الحباب ديالي. المهم نتمنى خوتي لو وصلتوا حتى لهنا خلي معك اختي like فضلا منك وليس امرا، اكيد الله يسهل عليك يا ربي ويسر امورك. المهم الحباب هنا اختي جلسنا غنفطر انا وليداتي. المهم صيفط هكا مشات ابتسام وادم مدرسه، مشاو الصباح البنات مع 8. ايوا الحباب ديالي وانا رجعت تكيت واحد شوية غير بما فاقوا ليا الخنافس هادو عاد باش نتختي نقضي الشغال. هنا كنت رديت الميطيبه البنات باش نعمر ليهم اتاي وصافي، وجمعت حدايا الكوزينة، جمعت هنا حدايا قاديت المخاد، جمعت الفراش داكشي عاد باش اختي جلسنا نفطروا. هذا ما كان الحباب ديالي. شوفوا هنا راه نفطر وليداتي وما الوالا. صراحة الله لما فطرتهمش ما كنقدرش. اسكتي مكة تسمعوا البنات، كتسمعني كنهضر كتبدا حتى هي تهضر. قلت لكم الحباب ديالي ضروري خصني نوكلهم هما الوالا عاد باش خصني نجلس ناكل انايا على خاطري، عاد باش نجلس هكا نفطر. صراحة لو ما كيشدوا اتاي بوحدهم كيشدوا الخبز ما كيعرفوش يغمسوا هكا في الزيت، خاصني نغمس ليهم. ولا لا درت ليهم هكا في الخبز ما كيبغوش ياكل، كيبقاو هكا يتفلاو، فهمتوا؟ صافي الحباب ديالي كما قلت لكم، ولا درت ليهم بحال هكا شي حاجة في الخبز ولا هذا، خاصني نبقى حاضياهم شنو كيديروا. ملي كنت مع كنبقى حابسه عليهم كنقول لهم كولوا كولوا كملوا خبزكم كملوا خبزكم، كيخليوني حتى كنت هكا وكيخبيو في شي قنت. عرفتوا ملي كنت كنهز هكا المضارب ما كانش عندي هكا، باقي ما كانش عندي العود، كنهز غير المضارب كنبغي نسوس ولا شي حاجة، كنلقى عرام ديال الخبز موراهم، ها اللي فيه الشكلاط، ها اللي فيه الزيت، ها اللي فيه ال confiture، ها اللي فيه. علاش ما كيبغوش يفطروا؟ ايوا ضروري خاصني نوكل ماكا بيديا بعدا كنعرفهم راهم ماكلاو. هذا ما كان الحباب ديالي. صافي اختي هنايا راني ساليت فطرت البنات الوليدات. صافي غادي نجمع كما قلت لكم هاد الروينه هادي. شوفوا هذيك الطابله كلها تقشرات البنات، صراحة ما صدقاتش زوينة كلها البنات. تحيد لها داك البلاستيك ديالها الفوقاني كله. ان شاء الله الله يجيب شي رزيق وناخذ وحده ديال العود هكا كبيرة شوية. هذا ما كان الحباب ديالي. صافي اختي هنا غادي نجمع نعاود نضرب دويره على هذا البيت هذا. راكم عارفين الحباب ديالي مع راني جمعته قبل ما نفطر، ولكن ضروري البنات معاك لينا الخبز ديال البلبوله كيدير الفرتيت كتبقى هكا البلبوله. ايوا صافي الكبيدات ديالي غادي نقاديت دوك المخيدات اللي كانوا جالسين حدا الدريات وصافي، وغادي نسستو بهذاك الزيف. صافي الحباب ديالي سمحوا لي البنات التصوير ما عرفت علاش جاني مضبب، جا شوية مضبب هاد اللقطة هادي. ايوا صافي الكبده ديالي وغادي نشطب ضروري البنات، راكم عارفين ضروري من التشطاب تشطاب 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 ما كيساليش والله. الا كنشطب جوج مرات ثلاث مرات في النهار البنات وحق الله العظيم. ايوا هادشي اللي كاين الكبده ديالي، الله يعاوننا يا ربي يعاون كل واحد راه. ايوا صافي الكبيدات ديالي. المهم كنبغي نشكر الاخوات اللي انضموا للقناة جداد، كنقول لكم مرحبا بكم، الف الف مرحبا. شكرا لكم على التفاعل ديالكم، شكرا على les likes، شكرا على التعاليق ديالكم الزوينة والمحفزه الحباب ديالي. الله يسهل عليكم يا ربي ويسر اموركم ويعطيكم كل ما كتمنوا. اي واحد دخل عندي واي واحد خلى ليا like وخلى ليا تعليق، الله يسهل عليه يا ربي يا ربي ويرزقكم حيث يحتسب ولا يحتسب يا ربي الحبيب. هذا ما كان الحباب ديالي. صافي الكبيدات هنا اختي راني ساليت. صافي قاديت هذيك الطبيله. صافي الحباب، وغادي نحيد هكا السيبوره، وغادي ندخل البنات للكوزينه نوجدوا شي حاجة للغدا ان شاء الله. ايوا الكبيدات ديالي، شوفوا شنو غنوجد ليهم اليوم البنات. المهم غنديروا واحد المهم بسيطلات معمرين ولا مسيمنات معمرين ولا كما بغيتي تسميوهم. انا كنقول لهم بسيطلات صغار معمرين، بسيطلات ديال الدراوش البنات. كنديرهم هكا مرة مرة ملي كنتشهاهم، كنديرهم اكثرية في رمضان، وهكا حتى في الفطر ملي كنتشهاهم، ملي كتوحلي شنو ديري في الغدا كتجيوني ساهلين هادو كنديرهم. هذا ما كان الكبيدات. صافي اختي، هنايا خديت البصله والفلفله البنات، غادي نشحرتهم مزيان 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 في المقله. صافي الكبيدات خليتهم حتى تشحروا مزيان، وزدت هكا شوية ديال الكفتة. صافي الحباب ديالي، ودرت هنايا شوية العطريه، وغادي نخلي ديك الكفيته هكا في واحد الجنيب ديال حتى وكان طيب، وكنحل فيها، هي كطيب وانا كنحل فيها حتى كتخلط ليا مزيان مع ديك الحشوه ومع العطريه مزيان. صافي الحباب ديالي، وكنت خديت شوية ديال الشعرية البنات الصينية ال vermicelle، درتها طلقتها في شوية الماء وقطعتها. صافي الحباب ديالي، وغادي نزيد على هاد الحشوه هادي. في هاد الاثناء البنات انا ما غندير لا ورقة لا والو، كنت عجنت شوية ديال المسمن، العجينة المسمن عادية. صافي الحباب ديالي، وخليتها هكا كترتاح، ما شاركتهاش معكم الكبيدات، خليتها كترتاح. صافي الكبيدات ديالي، شوفوا هنا دابا la sauce راهي طابت، كتجي زوينة، ندير فيها شوية قزبر ومعدنوس. انا راه ما زدتوش، ما كانش عندي صراحة الله الزيتون. المهم اللي بغيتو الحشوه على حسب المتوفر عندكم، انا داكشي اللي عندي هو اللي درت. عندي البصله، عندي فلفله. صافي الحباب ديالي، وعندي هذا شوية الكفتة ديال la dinde. صافي الحباب، وخلطت كلشي. هنايا زدت هاد la vermicelle، ديروا الحوته البنات، ديروا اللي عندكم، بصدر ديال الدجاج. المهم كل واحد يدير داكشي اللي عنده يقضي به. هذا ما كان الحباب ديالي. المهم كيجيو زوينين، والواحد مرة مرة يبدل هكا شوية وصافي. صراحة انا كنت غنديرهم البنات، كنت غندير هكا وحده كبيرة مسمنه كبيرة عامرة بهذا الشيء، كتجي بحال بسطيله كما قلت لكم، كتجي مورقه وزوينه. وصافي الحباب ديالي، ولكن الدراري قالك لا درنا ماما صغيورين، عرفتو تلفوني، عرفتو دابا شنو كنت غندير؟ وحق الله العظيم داكشي اللي كنت غنديرو ما درتوش. وحق الله. شوفوا دابا هاد العجينة هادي اللي قطعت انا بحال هكا، شنو كنت غندير فيها؟ كنت غنديرها سيجار، كنت غنديرها بحال هكا، غنديرها سيجار ونعمرهم سيجار. وهاد العجينة ها هي هنايا النص درتو مربع باش غندير بهم هكا بسيطلات صغار، ياك. هادي شوفوا شنو صدقت دايرة، هادي اللي صدقت معمره، وهادي خليتهم حتى ساليتهم عاد باش تفكرت بان هادي راه كنت باغا نديرهم سيجار، وهادي غادي نديرهم بسيطلات. وحق الله البنات لا اله الا الله محمد رسول الله، العقل ما بقاش عندي قسما بالله. ايوا هذا ما كان الكبدات ديالي مع الوليدات، راه لا اله الا الله محمد رسول الله، كتكوني باغا ديري حاجة كتصدق في حاجة اخرى. ايوا الله يسمح لنا من الوالدين يا ربي يا ربي. ولكن حتى هكا جاو زوينين، غير جاو خفافين، فهمتوا؟ ما فيهمش العجينة هكا بزاف، جاو هكا شوية خفاف. من الاحسن البنات ديروهم هكا مربعين، ربعوا العجينة هي الاولى بحال غديروا مسمنه عادية، وعاد باش تقطعوها ديروها وحده كبيرة، وعاد قطعوها وديروها هكا في شي غلاقه وعاد عمروها، ولا ديروهم صغيورين بحال اللي درت انا. ها هما صغيورين البنات، وهما اللي كنت ناوية غادي نعمر. ايوا الكبدات ديالي حتى هما غادي نعمرهم، ولكن غنديرهم مربعين، يعني مبقيتش غنديرهم صافي، درت هادو دايرين حتى ساليتهم البنات، عاد تفكرت كنقول ويلي ويلي شنو درت. ايوا هادشي اللي كاين الكبدات ديالي. صافي هنا اختي راني عمرتهم، وغادي ندهنهم هكا بشوية ديال الزيت مع شوية ديال التحميره باش يجيو هكا محمرين اختي وزوينين مقرملين، كيجيو زوينين البنات صراحة الله. غير العجينة البنات من الاحسن كما قلت لكم ورقوها وربعوها بحال غديروا مسمن عادي، وديروا معاها شوية ديال الزبدة باش كتجي هكا مقرمشه مزيان، عاد باش عمروهم. صافي وهادو كنت غنديرهم بريوات البنات بحال هكا سيجار. ايوا صافي ما كتابوش، المهم حتى هكا جاو زوينين الكبيدات ديالي. صافي اختي غادي ندهنهم هكا بشوية ديال الزيت مع التحميره، وغادي نختمها البنات في الفران راه هو سخون. صافي غادي نغطي عليهم ونخليهم. وهادو البنات اللي مربعين شوفوا هادو اللي كنت باغا ندير انايا في ديك الغلاقه، وغادي نعمرها. ايوا الكبدات ديالي صافي ملي استقدرت هذيك اللاطه قلت راه صافي. المهم كنت معاك ناوية اصلا غندير بجوج شكل، غندير لهم هكا سيجار وغندير هادو دايرين. صافي ملي درت هادوك الاخرين دايرين صافي قلت راه ندير هادو مربعين بحال هكا، حتى هما جاو زوينين. المهم غيرنا وصافي. هذا ما كان الكبيدات ديالي. نتمنى خوتي الفيديو ديالي من الاعجاب ديالكم، ما تنساونيش من لايكاتكم، partage القناة فضلا منكم الحباب وليس امرا اكيد. الا كنت كنستاهل الكبيدات ديالي الله يسهل عليكم يا ربي كاملين ويسر اموركم ويعطيكم كل ما كتمناو ان شاء الله يا ربي الحبيب. هذا ما كان الغزالات ديالي. صافي الحباب، غادي نعمر لكم مسيمنات كاملين وغادي ندهنهم حتى هما بداك الزيت اللي فيه التحميره. وصافي اختي غادي نعمر واحد البريريد ديال اتاي، اللهم اديمها نعمه واحفظها من الزوال. صافي اختي كانت طابت هنايا اللاطه ديالي الاولى، حيدتها عمرت واحد البراد ديال اتاي اختي، خليتهم حتى بردوا. وصافي اللاطه الاخرى راهي باقا كطيب البنات في الفران. هذا مكان الغزالات ديالي.